الجهاز يا جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة جهاز باناسونيك موديل اس شرطة اكس بي اس. الجهاز ده جالنا النهاردة، معرفش مشكلته ايه. أنا هحطه في السيريا ونشوف. حطينا الوقت في السيريا يا جماعة. مفيش أي حاجة شغالة خالص. مفتاح البلاي ما بينزلش. بس في كهرباء واصلة زي ما احنا شايفينه بيرجع كده بس. أما مفتاح البلاي ما بينزلش. What's wrong with it؟ هنفتحه الوقت ونشوف ايه مشكلته. There was a piece of broken cassette tape stuck inside. I took it out and I released the button. It's working right now. Here we go. But still there's no sound. There's no sound coming out. It's okay. اما بحرك المفتاح ده يا جماعة بسمع صوت. مش صوت الكاسيت، لا هو صوت يعني في صوت عالي كده، صوت خرفشة عالي جدا. معنى كده اللي هو الاي سي بتاع الصوت شغال، مفيش فيه مشكلة. في صوت كده. انا هرش المفاتيح ديت ب W40 ونشوف. نشوف بقى يا جماعة بعد ما احنا رشينا الجهاز بال W40 نحطه في السيرة ونشوف الأخبار ايه. الحنطة دوت في الشعير اللي Great. موجود، وقيل هو The sound is صرير back again. والجراد، وقيل برضو ان هو القمل اللي هو القمل دوت That عادي simple. بيكون في الشعر ده. والضفادع طبعا معروفة، والدم اللي هو كان اعلانات واختبارات، ومع ذلك سبحان الله كما قلنا هذا الامر سيرفع ويدعو الله سبحانه وتعالى. بسيطة جدا، بس على فكرة المفتاح اللي هو بتاع برضه بيعلق. ماشي. هو اشتغل، الصوت رجع بس المفتاح بيعلق. تمام، يلا ندخل. الصوت بيعلق يعني. هو اشتغل رجع الصوت، بس احنا عرفنا عموما ان المشكلة هي مشكلة المفاتيح، ما هيش مشكلة في حاجة تانية. ناو بالنسبة للدبليو فورت يا جماعة ما عملش كتير، بس هو على الأقل هيرجع لنا الصوت. عرفنا المشكلة في الصوت والراجل شغال كويس، بس هو اللي بيعلق اللي هو الكاسيت. طيب ايه اللي هنحاول نعمله؟ هنحاول ان احنا نفك اللي هي المفتاح، لان طبعا مفيش. انا هحاول افكه واشوف اذا كان ليه بديل ولا ملوش بديل. ملوش بديل، هنحاول نفك المفتاح ده نفسه ونحاول نصلحه. طبعا اللوحة هي كلها يا جماعة عشان نعرف نشتغل فيها. دلوقتي انا هحاول اطلع يا جماعة اللي هي المفتاح ده من اللوحة كلها. دلوقتي احنا شلنا الازير كله، بس لازم نمسح بالتنر عشان نتأكد ان مفيش اي ازير، اي رجلين ماسكة فيها الزير. لان طبعا لازم نكون حريصين جدا في المفتاح ده، لان ده اهم مفتاح في الجهاز. لو المفتاح ده باظ الجهاز كله خلاص انتهى. احنا نطلعه الحمد لله هو سليم 100%. نحاول بقى نفكه وننضفه من جوه. شايفين يا جماعة اللي هي الحتت ديت هنعملها كده بالمفك، وهنطلع الجزء البني ده ونشوف ونمسح تحته. يا جماعة احنا فكناه من جوه اهو. شايفين الاسود ده هو اللي عايز يتنضف. شايفينه؟ حاول بصنفرة بسيطة جدا لو ننضفه. لازم نبقى حريصين جدا زي ما قلت لكم يا جماعة، لانه ملوش بديل. باظ الجهاز كله باظ. انا حاطط ديت كدعامة، يعني حاطط المفك ده دعامة لانها ضعيفة. We have to be very careful with this switch because there is no replacement. I'm using this screwdriver as a support. You see, it is okay now. The other side. Here it is.
ما نتعفاش عليه يا جماعة. كده تمام. رجعناها زي ما كانت يا جماعة. هنركبها بقى ونشوف. طبعا العملية يعني أكنك بتعمل عملية جراحية. It was as if you were performing an operation. دلوقتي احنا قابلتنا مشكلة في الكاست يا جماعة. ايه هي المشكلة؟ ان هنا كان في بكرة، هنا دي كانت دي موجودة هنا. بصوا يا جماعة كده، اللي هنا كان دي موجودة كده وفوقها البكرة دي. فالبكرة دي بلاستيك وكان فيها شرخ فاتكسرت. دلوقتي هنعمل ايه؟ انا حاولت اجيب السير على ديت بحيث هو يلف، فبيلف الشريط بيشتغل عادي ماشي، بس فيه صوت سكتكة، وطبعا السير مشدود. فنعمل ايه؟ عايزين نحاول نشوف نجيب بكرة من هنا. فطبعا الحجم بتاع البكرة مش مشكلة، يكون صغير او كبير مش مشكلة، المهم اللي هو يركب فوق ديت. دي ممكن تشتغل يا جماعة البكرة ديت، بس عايزين ايه؟ نوسع الفتحة اللي في النص ديت عشان تيجي هنا تركب هنا. Here we go. Isn't it great؟ ايه رأيكم يا جماعة؟ مش حاجة إبداع؟ هي مش مشكلة طبعا، هي أصغر من دي شوية بس شغالة بقى بإذن الله. قبل ما نقفل يا جماعة، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شغال. طب تعال نشوف الراديو. الحمد لله شغال اهو كويس، المفتاح شغال كويس، والراديو والكاسيت شغالين. نقفله بقى يا جماعة. شوف بقى التجربة النهائية يا جماعة مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وصلته، واللي احنا شفناه يا جماعة ده كانت تعتبر المهمة المستحيلة في الكاسيت وفي الراديو بتاع الجهاز ده. يعني احنا كده الحمد لله عملنا المستحيل فيه، اللي احنا غسلنا او نظفنا اللي هي المفتاح دي بتاعه، لان طبعا هو ملوش بديل وصعب. يعني الاجهزه دي كانت ملهاش حل، مبقاش لها حل. فالحمد لله ربنا قدرنا ان احنا قدرنا نفتح المفتاح، ويا ريت تكونوا اتعلمتم، واللي احنا نقدر ننضفه ونرجعه تاني زي ما كان واشتغل باذن الله. طبعا زي ما انتم شفتم مفيش حاجه نفعت فيه، ولا W40 ولا جاز ولا اي حاجه خالص. احنا جربنا الجاز وجربنا W40 ما نفعش، فكان الحل الوحيد اللي احنا نفتحه خلاص، واللي احنا نلمعه بايدينا ونرجعه زي ما كان تاني. اللي احنا سمعنا ده يا جماعة هو صوت الكاسيت. مش هقدر معلش اشغل كتير عشان حقوق الطبع والنشر. تعيش سكنني فيك تغمرني تعيش حياتي معك، حياتي معك برتاح معك. All about those chores that discipline you. Yeah. شوف ليالينا، شوف حلوة ازاي في عينينا، شوف أمانينا. سماكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. صدق الله العظيم. وأخيرا طقس الغد معتدل الحرارة، بارد ليلا.
معلش عشان هو الطبع والنشر يا جماعة. يا معود قربنا الاحتمال والحب والإيمان. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن. يا ريت يا جماعة ما تنسوناش ان شاء الله في الاشتراك والمشاركة والاعجاب، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع حاجة جديدة ان شاء الله نتعلمها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.